هنا غادي نشوفوا الا شفنا لي مارشي وبغينا نديروا ليكسبور شنو خصنا نديروا. كاين موروكو فودكس اللي خصنا نتسجلوا فيه. يعني في الحصه اللي فاتت شفنا انه خصنا نديروا لونسا، خص يكون عندنا لاغريمون لونسا، ولكن الا بغينا نديروا ليكسبور خص يكون عندنا لانسكريبسيون موروكو فودكس ولا لو اس اس اللي كانت قبل، كانت ليطابليسمون اوتونوم ديال الكونترول كورديناسيون على ليكسبور. يعني خصنا نتسجلوا عندهم باش كومسا نديروا ليكسبور ديالنا. والتسجيل عندهم راه سواء كنتي بيرسون فيزيك ولا مورال ولا كوبيراتيف ولا هذا، راه ممكن تسجل ودير ليكسبور. يعني لا دوموند كتكون بالنسبه لي بيرسون مورال، كانت كاين واحد الموديل، كدير واحد لا دوموند اكريت للديريكتور ديال موروكو فودكس ولا لو سي سي او، لي كوردوني ديالك، يعني ليليمون ايدونتيفيكاتيف ديال لي كوردوني فين كاين انت، لا ليست ديال لي برودوي اللي غدير لهم ليكسبور شنو هما، هذه كتكون في لا دوموند. والفورميلير دونجاجمون هذا واحد الفورميلير راه كاين الموديل ديالو كتعمرو، كتونجاجا بانك غادي تخدم على لا كاليتي، بانك غتفتح الباب للناس ديال لو اسيستو باش يديروا الكونترول، بانك داك لولو اللي دار ليه الكونترول هو الناس غدير ليكسبور. يعني هاد لونجاجمون فيه مجموعه ديال النقط. يعني حتى لي نيغوسيون اللي ما عندوش شركه ولا ما عندوش ولا كيبيع يشري، ممكن يتسجل عندهم. يعني هو خاصك تكون عندك واحد الكونطرا مع واحد لونيتي اللي هي تكون مسجله عند لو سي سي او باش دير ليكسبور. يعني تمشي دير كونطرا معاهم انهم غادي يديروا لك لومبالاج ودير ليكسبور. سيرتيفيكا دانسكريبسيون في لو ريجستر كوميرس، يعني الريجستر كوميرس، الديرني اسامبلي، الكوبي ديال ستاتيو، الكوبي ديال سي ان ديال لو جيرون، والكوبي ديال لي مارك اللي هما ديبوزيتي عند لومبي. بالنسبه لي بيرسون فيزيك فهما لي ميم تقريبا نفس الوراق اللي كيطلبوا. حتى لي زاغريكولتور حتى هما ممكن يتسجلوا، يعني نفس لا بروسيدور نفس الوراق اللي كاينين، غير هو خصك اون بليس كتكون عندك واحد لاتيستاسيون ديال لاغريكولتور اللي تقدر تاخذها من عند لا شومبر ديال لاغريكولتور، كتزيدها على دوك الوراق اللي قلنا من قبل. ندوزو دابا. تسجلتي في موروكو فودكس، كاين واحد لي زانكو تيرم اللي هما لي تيرم اللي كيتستعملوا في ليكسبور اللي خصنا نكونوا عارفينهم، اللي دارهم المنظمه ديال التجاره العالميه. غادي نعرفوا شكون هما هاد لي زانكو تيرم. هما كيصلحوا باش تعرف شنو ليك وشنو اللي كاينين، بالنسبه للترونسبور، بالنسبه للديدوانيومون، بالنسبه للشارجومون، بالنسبه للطاكس، واش انت اللي غتخلص ولا هذاك السيد اللي شرا من عندك هو اللي غيخلص. يعني كتفاهموا عليها من الاول بهاد لي تيرم هادو. كاينين 11، فيهم 3 ديال الحروف. كاينه او اكس دبليو بحال فهي اكس وورك، يعني ما كدير حتى شي حاجه، هو كيجي يشارجي من عندك وكيخلص كلشي حتى كيوصل. غادي نشوفوهم بالتفصيل. يعني كاينين هاد المجموعه كل وحده وشنو شنو هما لي زافونتاج ديالها وشنو هما الحوايج اللي كتربح انت واللي غيربحوه. يعني كما قلنا اكس وورك فهي ليفريزون من لوزين عندك وانت غادي، ولا ايكو تيرم. وكنزيد غنشوف واحد الشيما هو اللي غيشرح لنا مزيان هاد لي زيكو تيرم شنو غادي نختاروا. من بعد غادي نشوفوا بحال هنايا بالنسبه لهاد الفاس، يعني اف ا اس، فهو بالنسبه لينا حنا الفوندور ولا هذا غادي نشارجيو السلعه، غادي نوصلوها حتى لو بور. لو بور هو كيتكلف بالشارجمون في الباطو وكتمشي، يعني كما شفنا. يعني لو كو كنتحملوه حنايا ولو ريسك كنتحملوه حنايا، حنا اللي كنديروا لاسيرونس، حنا اللي كنديروا كلشي. حتى لو بور من الشارجمون الفوق فهو كيتكلف به هذاك السيد اللي شرا من برا. بالنسبه للفوب كيدخل الشارجمون ولو ريسك وحنا غاديين. بالنسبه للسي اف ار فهو لو ريسك كنبقاو كيتحملوا اللي شرا، هو اللي كيدير لاسيونس من ترونسبور ماريتيم، يعني من الباطو هو اللي كيدير لاسيونس، ولكن حنا كنخلصوا هذاك الباطو وسي دو سويت. هكا غاديين. يعني هاد لي تيرم خصنا نكونوا عارفينهم باش فاش كنديروا الكونطرا مع السيد كندخلوا فيه لو تيرم اللي غادي يتخدم. هادو لي تيرم بالنسبه للفراك، وهادو لي تيرم بالنسبه اللي هو كونديسيون. يعني هنايا كنشوفوا ثاني اكس وورك، يعني الفوندور من لوزين ديالك كيجي كيشري، هو كيتحمل كلشي، انت كتحمل غير حتى
لومبالاج كونديسيونمون مقاد كتصاوبو في لي باليت مقاد، هو كيجي كيشارجي كيخلص الديوانه، كيدير لاشومينمون حتى الترونسبور اللي غيمشي، واش باطو واش طياره واش هذا، كيخلص الشارجمون ديشارجمون ديدوانيومون عنده هو، لاشومينمون عنده ديشارجمون عنده، يعني كيخلص كلشي. يعني كيجي عندك كتقول ليه شنو، كنقول ليه انا راه غادي نخدم معاك اكس وورك، يعني جي خذ من عندي من لوزين ودبر راسك من بعد وحنا غاديين. يعني كاين اف سي ا كتمشي حتى للديوانه كتخلص، وداخل فيها لوبسيون واش تفاهمتوا عليها ولا لا، ديال توصلها ليه الباطو. وكاينه السي بي تي، كاينه السي اي بي، كاينه الدي ا بي، كاينه الدي بي اي، كاينه الدي دي بي. دي دي بي هي انت كتحمل كلشي حتى لعند ديشارجمون عنده. هادي لي ميم غير هما بطريقه اخرى باينين. و لي انسترومون دو بايمون كاين فيرمون انترناسيونال بار سويفت، يعني لا بونك ديالك لا بونك ديالو هو كدوز ليك الفيرمون لا بونك ديالك باغ ان انترميديير اللي هو واحد لا بونك، وكيكون هذا بلي سيغ، ولا شيك ولا ليتر دو شونج. هادو هما لي انسترومون ديال البايمون على الانترناسيونال. لي تكنيك ديال بايمون كاين لا روميز دوكيمونتير، ليكسبورتاتور كيعطي المنظر لا بونك ديالو انها فاش كياخذ لو فوندور لو كونطرا كونتر بايمون، يعني لا بونك كتعطي لي دوكيمون كاملين مقادين بان السلعه هي اللي كتضمن ان السلعه غادي توصل هي كلشي، وهو كيدوز لو بايمون. كاينه الكود وكاينه الكريدي دوكيمونتير، يعني كاين واحد لا بونك اللي هي كتضمن ان السلعه ديالك واخا كيكون كريدي، هي كتضمن ان داك لو كليون الي سولفابل وهذا. يعني هادو هما لي تكنيك ديال البايمون على الانترناسيونال. هذاك اللي قلت ديال لي بري على الانترناسيونال، كاين واحد لو سيت اللي تقدروا تبقى تشوفوه مره سميتو بول غيد، كيعطيك لي بري اللي كاينه في كل سيمانه على الانترناسيونال. هذا سيت اسبانيول ديال لي زويل. الا جينا نشوفو هنا بالخضر فهي ليكسترا فيرج، يعني بدات كانت في الاول ديال ماي 3.2 اورو، دابا راه نازله، طلعات هبطات طلعات نزلات، دابا راه وصلت 1.9 اورو للكيلو ديال الويل دوليف. هذه اكسترا فيرج. اللي بالاحمر فهي الفيرج، واللي بالزرق فهي لامبونط. كنشوفوا لامبونط راه ما دايره ثمن، يعني حنا عندنا واحد النسبه كبيره كتمشي ديال لامبونط، هنايا تقريبا واصله 1.5 1.59 تقريبا اللي واصله دابا. بالنسبه للفيرج فهي كاينه في 1.7، وليكسترا فيرج كاينه في 1.9. فهاد المهم حتى اليوم هادو اللي بالنسبه للوراق ليكسبور كيكونوا طالبين لنا مجموعه الوراق فيها السيرتيفيكا سانيتير اللي كتاخذها من اللونسا، وكتاخذ السيرتيفيكا دانسبيكسيون كتاخذها من موروكو فودكس، وكتكون اون فاكتور بروفورما مع ليست كوليزاج. ليست كوليزاج كدير فيها لي بوتاي شحال لا كونتيتي شحال هذا، وهادو هما الوراق. ومن بعد كتعطيهم ترانزيتير، هو كيعاود كتعطي الار سي، كتعطي لو ستاتيو ديال الاخر، هو كيتكلف بديدوانيومون. شكرا لكم كاملين، السلام عليكم ورحمه الله.